أهلا بيكم في قناة كروشيه باي أميرة. النهاردة إن شاء الله هنشتغل الوردة الجميلة ديّة. هي وردة تجميلية بسيطة خالص، شغلها سهل، تقدري تستخدميها في تجميل الشغل أو في يعني تعملي بيها مثلًا سورتات بناتي، تعملي بيها لمسة تجميلية على مثلًا زي دوّة، على لكلوك أو على جاكيت بيبي أو على أي حاجة تحبي تستخدميها. هي سريعة ومش بتاخد وقت. أنا هاستخدم فيها خيط هنا دوّة، خيط مش سميك يعني، وهاستخدم معاه إبرة 3. هنبدأ أول حاجة، هنشتغل سلسلة مكونة من يعني طول السلسلة 16 سلسلة. دي أول سلسلة للبداية. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16. دول سلسلة البداية اللي أنا هاشتغل عليها. بعد كده هابدأ أطلع ارتفاع 3 سلاسل. تمام، ارتفاع 3 سلاسل. هاشتغل بقى في الغرزة في أول سلسلة، بعد ال3 سلاسل الارتفاع هاشتغل فيها عمود بلفة. تمام، وهاعتبر إن سلاسل الارتفاع دي عمود وده التاني، وهاشتغل كمان 1. يبقى عندي كده 3 عمود بلفة في أول غرزة. بعد كده هاشتغل سلسلة وهاسيب سلسلة من هنا، وهاشتغل في اللي بعدها 3 عمود بلفة كده. 1 وفي نفس الغرزة 2 وفي نفس الغرزة تالت عمود بلفة. تمام، يبقى أنا عندي أول حاجة أهم، دي سلسلة الارتفاع واعتبرتها عمود ومعاها عمودين، بعد كده سلسلة فرق وبسيب سلسلة من تحت. في السلسلة اللي بعدها 3 عواميد، هشتغل بعد ال3 عواميد سلسلة فرق. تمام، بعد كده بسيب سلسلة من تحت واشتغل في اللي بعدها، هسيب دي وهشتغل في دي هنا برضو 3 عواميد بالشكل دوت. 1، 2، 3 في نفس الغرزة. تمام، وسلسلة وأسيب سلسلة تحت وأشتغل في اللي بعدها 3 عواميد. ده بيكون السطر الأول بنشتغله بالشكل دوت، 3 عواميد وسلسلة كده، وبسيب سلسلة تحت وأشتغل في اللي بعدها 3 عواميد كده. 1، 2، 3، وبعدين أشتغل سلسلة وأسيب سلسلة وأشتغل في اللي بعدها هنا 3 عواميد. 1، 2، 3، وسلسلة وأسيب واحدة وأشتغل في اللي بعدها 3 عواميد. 1، 2، 3، وأشتغل سلسلة وأسيب واحدة وأشتغل في اللي بعدها 3 عواميد. 1، 2، 3، وسلسلة وأسيب سلسلة وأشتغل دول آخر خلاص 3 عواميد في السطر. أشتغل كده 1، 2، 3. تمام، بعد كده اهوت هنطلع ارتفاع 3 عواميد. 1، 2، 3، وده هيكون أول حاجة في السطر التاني، وهدور الشغل كده هيعتبر ان دوت اكنه عمود فوق العمود الاول. تمام، بعد كده انا عندي هنا دول 3 عواميد، الاول ده فوقيه ده، العمود اللي في النص هنا تاني واحد ده هشتغل فيه عمودين كده. 1 وفي نفس العمود هو تاني هشتغل فيه 1 كمان. تمام، بعد كده العمود التالت هشتغل فيه عمود، يبقى كده معايا عمود وبعدين 2 وبعدين 1. بعد كده هشتغل 2 سلسلة، ال2 سلسلة دول هقفلهم هنا في الفرق ده بمنزلقة. هشتغل كده المنزلقة كده، اخد اللفة واخرج بيها من اللي على الابرة، وبعد كده اطلع 2 سلسلة تانيين. 2، 1، 2. تمام،
هبدأ اخد لفة. عندي هنا هيقابلني التلات عواميد، هشتغل في اول واحد دوت عمود كده، وبعدين هيقابلني العمود التاني هشتغل فيه عمودين كده، واحد، وفيه هو تاني هنزل فيه هو تاني بعمود كمان، وبعدين تالت عمود بقى فيه واحد بس. يبقى هنا اشتغلت في التلات عواميد دول عمود وبعدين عمودين وبعدين عمود، وبعدين 2 سلسلة، 1 2، هقفلهم في الفرق ده بغرزة منزلقة. هدخل كده واسحب الخيط واسحبه من الغرزة اللي على الإبرة كمان، وبعدين اشتغل 2 سلسلة تانيين، واخد هيقابلني التلات عواميد. هاخد في اول عمود عمود، وبعدين في تاني عمود 2 عمودين كده، واحد، هو تاني هدخل فيه تاني 2، وبعدين في تالت عمود هيكون عمود واحد بس بالشكل ده، وبعدين اشتغل 2 سلسلة اقفلهم في الفرق بغرزة منزلقة، يعني اسحب من الغرز اللي على الإبرة كلها واطلع ب2 سلسلة تانيين. هيقابلني التلات عواميد، هشتغل عمود وبعدين عمودين في نفس الغرزة، وبعدين في الغرزة التالتة عمود. بعد كده هندخل هناخد 2 سلسلة ونقفلهم في الفرق اللي بعده بغرزة منزلقة، واطلع 2 سلسلة. هيقابلني التلات عواميد، هشتغل في اول واحد عمود، وفي التاني عمودين، وفي التالت عمود. هنا في التالت هنا عمود، وبعدين 2 سلسلة واقفلهم بمنزلقة، يعني اخرج من اللي على الإبرة كلهم واطلع تاني ب2 سلسلة. هيقابلني هنا التلات عواميد، اشتغل عمود وبعدين عمودين في نفس الغرزة، وبعدين في الغرزة التالتة عمود. بعد كده اشتغل 2 سلسلة وانزل اقفلها هنا بمنزلقة واطلع 2 سلسلة، واشتغل في التلات عواميد عمود وبعدين عمودين في العمود اللي في النص، واحد، وفي نفسه هو تاني 2، وبعدين في الاخير دوت هنا واحد. اشتغل 2 سلسلة اقفلهم في الفرق بمنزلقة واطلع ب2 سلسلة تانيين. اشتغل في التلات عواميد عمود وبعدين عمودين، واحد، 2، وبعدين في التالت عمود. بعد كده اشتغل 2 سلسلة، وهيكون ده اخر مجموعة في السطر. هشتغل 2 سلسلة، وفي اول واحد هشتغل عمود، وفي تاني واحد هشتغل عمودين، واحد، 2، وهنا في السلسلة الارتفاع ديت هشتغل عمود. كده بيكون عندي الوردة خلاص التقسيمة بتاعتها خلصت. هاخد بعد كده هوت بناخد الوردة بالشكل ده، بنلفها كده وبتكون الوردة اتكونت خلاص. بنقطع هنا الخيط الزيادة اللي معانا وبنشيله من على الإبرة كده خلاص. نفتح الغرزة اللي على الإبرة، وبناخد في إبرة التنظيف بتاعة الخيط، بناخد فيها نشبك فيها الخيط بتاعنا ونشتغل
يعني زي نلقطه لقطة عشان يتثبت من ورا. مجرد بس ان انا خلاص كده بظبطها. طبعا هلفها بس الاول، اخد اللفة بتاعتها بالشكل اللي انا حباه، حابة تضيقيها حابة توسعيها زي ما تحبي كده اهي. وهسحب من تحت الخيط ده، هسحبه من تحت من هنا اهو، اللي هي البداية بتاعة الشغل دي هسحبها هنا، انزلها تحت كده اهي، والف الوردة بالشكل ده. انا ماسكة الخيط اللي تحت ده عشان هثبته بعد كده في الخيط دوت تاني. بس هاخد هنا الخيط ده هنا، واخد بيه غرزة تثبيت لجنب الشغل عشان الوردة ما تفكش منك بعد كده. يعني انت عايزة اهو كده خلاص احنا ظبطناها، هناخدها من هنا غرزة، هي واصلة لهنا، فاحنا هناخد كده من فوق الوش، مجرد ان انا بس بثبتها في المكان اللي انا شايفة ان هو كده اللفة بتاعتها تكفي فيه. تمام، بوصل بس كده اهو، واضح كده اهو. بس ده كده التثبيت من ورا، وهبدأ ادخل هنا برضو مرة كمان بحيث ان انا اطلع من هنا من النص، واخد غرزة من دي بس لمجرد ان انا اثبت برضو الحرف ده، وانزل بيها لتحت تاني. تمام، انا اخدت حرف ده شبكته بس كده، وهنزل بيه لتحت تاني، فهيكون كده اتمسكت معايا، ما تتفكش بعد كده في الغسيل او حاجة. تمام، بعد كده خلاص بناخد الخيطين دول، يعني ممكن نثبتهم دلوقتي بس بالإبرة تثبيت يعني عشان نثبتها اكتر ما تفكش، ونعقدها مع بعضها وخلاص ونقفل الخيط، بس مش اكتر من كده خلاص. فكده بتكون ديت الوردة شكلها معانا. طبعا احنا عارفين ان احنا لو اشتغلنا بخيط اسمك من كده غير الخيط دوت هتطلع الوردة اكبر. لو حابة ان انتي لو اشتغلتي بخيط اصغر لغاية حتى خيط الكوتون كمان هتلاقيها الوردة تطلع ممكن صغيرة، ما خدتش وقت خالص في الشغل، وبتطلع تقدري تعملي بيها منظر تجميلي جميل في حاجات كتير جدا تستخدميها. وممكن كمان تعملي لها فرع ورق شجر او حاجة، هنعمله في فيديو تاني ان شاء الله بعد كده. نتقابل على خير ان شاء الله في فيديو جديد، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم معانا كل جديد. سلام عليكم.